هلا والله، ندار عليكم. طبعا بالبداية لا حد يقول لي طالع حلو ومحلاه وصاير حلو، لان هذا الشيء مو جديد. انا دائما حلو وبشسمه تخبل، على قولة امي هاي تقول تخبل. اقول لكم هذا باكر، اني باكر عيد ميلادي، فاستوني قاعد ويا نقاش ويا السيدة الوالدة، وافتهمت منها انه هي الوقت اللي جايبتني بيه ويا السحور، جايبتني ويا السحور برمضان، فما ادري مخلفت لها عثق مال تمر، طاسه مال لبن، سراحيه. يبا يما شو تخبل، انت جايبتني ويا السحور لبناني. ايه قلوب مشتعل. شنو هو؟ قلوب مضبط. يما من جبتيني حتى كهرباء بالعراق ماكو، فدوى قلبك. ايه فالمهم اني عقب باكر عيد ميلادي يوم 14 اللي هو صادف الثلاثاء، راح اسوي بال10 بالليل، كل من يجي وبيده هديه. هاي مال شوفتكم هديه، وخرها من يمي بلا كذب بلا لواقه، ماكو شوفتك هديه. تيجي جاي تجيب لي هديه، تجيب لي تريد ما تريد. يبا له حس كبرك تصير ما تستحي تطلب هديه. يبا والله ما استحي، يبا له عمري 27 وعقب باكر اطب 28 وما حد جاب لي هديه. اريد هديه حتى لو شو اسمه ظرف، وحط لي بيه رسالة اكتب لي حبك، واذا بنيه حطي لي رقمك بالظرف مال واتساب، لان ما عندي رصيد. صار حك من هسه رصيد ما عندي فرد نوم، خاف تقولين ظرف واكتب لي بيه احبك، ابتسم، اي شغله، المهم هديه. وين ندز لك؟ وين عنوانك؟ هسه اكتب لك عنوان، ما عليك.